صحيت. راني نصور هذا برك. اهلا وسهلا مرحبا. يا السكودا راه مقبره يا ابني، السكودا الفابيا، فابيا غير يا ابني، matériel حلو ماشي 222 براد الزقايق كل فيه ماشي طريق الله يبارك. الضرب وال accident ما فيهاش، ال peinture فيها. 2015 2015 هذا راهي عندنا هنا في البر، عطاونا 100 مليون. ايه مولاها حاضر، عطاو فيها جناح هذا froid، فيها شوية peinture على برا. ايه الضرب وال accident ما فيهاش. خيرات ربي، خيرات ربي. اعداني نصورها الحاج الله يفتح عليك. السبيقه فيها على برا، والسبيقه عمرها ما طيحت en panne. هاي هذه عطاونا 100 فيها كاع زقايق، هذه عطاونا 115. سامحني يا بوي هاك الله يفتح عليك. هذه 37 مليون وفيها مساعدة صح. اروحوا تبعونا ضرب 500 305 ورا. اي ما عليه ذاك نصور اخويا، استنى اوقف عندها برك حبيبي الله يرضى عليك. هذه اوقف عندها، اوقف عندها. هذه 35 مليون، هذه سيبر 5 65 مليون، وما تعلقوليش عليها علاه صح. كاينه هذه الكليو كلاسيك 70 مليون وعطاونا 58 مليون. هذه عطاو 61 مليون و500. كاين هذه الكنز عطاونا فيها 100. شحال عطاوك فيها؟ 100 107 ولا 108؟ هذه عطاو 107 والبيع 120 صح. كاين هذه راها في 90 مليون، ربي يحفظكم ان شاء الله. عطاونا 90 مليون 2012، موتور باطا و suspension خيرات. خريده زينة، خريده زينة تفرح بها نسيبتك. هاي عزيزي المشاهد شاهد وتمتع. لا توت فيها كاع الزقايق، قرعه الغاز، خريده زينة جهدها صح. كاين هذه هي وين عطاونا 46. زيد التقريب هذا نفس ال matériel اللي عندنا. ويا جماعة الخير، ايوا هذه شحال يا عبدو؟ شحال هذه؟ هذه وهذه 60 مليون quatre-quatre. هذه رقم مولاها 0772 90 89 89 9. ايه معليش طاك نجي لخويا ربي يحفظك. وراك اليوم عطاو 58 وراها. هذه صورتها صحيح. هذه عطاو فيها شحال؟ 61 و500 essence gaz. هاي عمكم نور الدين بولحيا يا بنيه. حاضر الخريدات اللي عندنا تقريبا نفسهم. تروج بيك قريب عفس عليا. وراهم ولا 305. عط لي رقم الهاتف قول لي. 0 0655 0655 67 67 69 69 91 91. واش عطاوك فيها؟ 36. عطاوك 36 مليون. ها 6. واش فيها موتور؟ بيجو. فيها موتور بيجو 36 مليون. عندنا خوتها ب 20 صح. هذا الخريطات اللي عندنا واللي يشقى يشقى على هذا الكاين ربي يحفظكم ان شاء الله. وقبل قبل ما نكتبوا، قبل ما نروحوا للبلديه، قبل ما تجي عندي ونروحوا للبلديه، تروح للطولي وتروح للميكانيسي باه نروحوا للبلديه ونتكاتبوا ونتقاضوا ومن بعدها تقول لي لا نروحوا نقلب. لا لا، قلب قبل ما تشري ربي يحفظكم ان شاء الله. ايه كاينه ميغان essence gaz 55 وفيها مساعدة. هاي هنا نوريها لكم ثاني انا صورتها. كاينه ميغان فيها شوي peinture على برا، الضرب وال accident ما فيهاش. 55 مليون. نظيفة زينة ثاني مليح خيرات. فيها suspension ناقصه شوية، فيها موتور 1 4 simple. هاي وين 1 4 1 4 simple 1 4 simple essence gaz، فيه ال bricole، جدالات زينين، دقائق زينين، براد، هاي compresseur تاع البراد، compresseur تاع لاسيسي. 55 وفيها مساعد. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذا الخريطات اللي عندنا والسلام عليكم.